في الخبر الصحي، الشخير أثناء النوم من الحالات التي يعاني منها النساء والرجال على حد سواء. قد تكون الأسباب عضوية أو وضع الرأس أثناء النوم أو عسر التنفس أو البدانة، والحل قد يكون هذا الاختراع الذي توصل إليه طبيب أسنان، إذ تمكن من تصميم آلة بسيطة توضع بين الفكين تمنع الشخير. التفاصيل في روبورتاج هشام غرفاوي وهشام بهلوان. جون تريدل مواطن كندي مقيم في المغرب منذ 12 سنة، عانى كثيرا من التداعيات الصحية التي سببها له الشخير على مستوى التنفس والتعب المزمن. على مدى سنوات جرب الكثير من العمليات الطبية للتخلص من الشخير أثناء النوم، واليوم مضى في هذه التجربة على أمل تحقيق المراد. فكيف كانت النتيجة؟ كنت عندما أستفيق صباحا أحس بتشنج على مستوى الفك، ومع هذا الجهاز الطبي الذي أضعه في فمي أثناء النوم منذ 3 أسابيع لا أحس بأي أعراض، وانعدم الشخير أثناء نومي كما تقول زوجتي. بين النتائج أيضا كما تقول الدراسات الطبية أن هذا الجهاز الطبي المخصص أساسا لمنع الشخير يمكن كذلك من تفادي الاختناق التنفسي أثناء الليل. هذا لوغتيز هو واحد جهاز فموي داخلي اللي كنديروه فوق السنان، اللي الانسان قبل ما ينعس ويفيق في الصباح وتحيدو، انطلاقا من البصمات اللي تناخذوها على السنان او العبار اللي تناخذوها على لا ماشوار وعلى اللهات وعلى السقف ديال الحلق، وتنجهزوا هذا الجهاز. من بعد سيمانه في اللابوغاتوار تنصوبوه وتنعطيوه للمريض باش كيلبسوا وكيديروا بالليل وكينوض في الصباح في احسن ما يرام. وتقول هذه الدراسات كذلك ان معدل نجاح الحالات المتعلقه بالشخير هي 9 من كل 10 حالات اصبحت تنعم بنوم خال من ضوضاء الشخير. التخلص منه نهائيا. تقنية عرفت منذ سنين في أوروبا وفي مختلف البلدات لتصبح بذلك أكثر فاعلية، على نحو ما أكده العديد ممن استعملوا هذه التقنية. توضيحات أكثر في هذا الروبورتاج نادية لوبي ويوسف الغازي. كان شخير فضيلة مصدر إزعاج لها ولزوجها، ولكي تضع حدا لهذا الصوت المزعج أجرت عملية جراحية، لكن الشخير ما زال كما هو، بل تسبب لها في أضرار صحية جسيمة إلى أن اهتدت إلى تقنية القلب البلاستيكي. فكرت في طريقة أخرى، نعاود ثاني نقلب على راسي ونشوف شي دكتور اللي يفيدني. الحمد لله كانت نتيجة هائلة، وفي ذاك الليلة بالضبط لقيت واحد النتيجة اللي ما كنتش كنتصورها. هذه 5 سنين كنت عيان بزاف وكفيا النعاس النهار كله، والنهار كله وانا كنشرب في القهوي وكنشرب في هذاك الشيء، وعقدت براسي اللي عندي شي مشكل، ومشيت عند الطبيب فهمتي صاحبي، عمل لي التحاليل وعمل لي المسائل كل شيء، وقال لي راه عندك تقطيع انفس في الليل، وكيف نسجل داك الشيء كنت كاع في خطر، بحيث اذا عندي 40 مره في الساعه اللي كنوقف من التنفس ديالي. الور جربنا المره الاولى الفتيح، حيدنا كل شيء اللي كاين في الفم وكل شيء، ما تحسنتش بزاف ومازال كنشخر، ولكن بدلت الصوت. منذ 10 سنوات وأنا أعاني من هذا المرض، وبما أنني أقطن بالمغرب حاليا فالآلة التي كنت أستعملها لم تخضع للفحص لمدة طويلة، لهذا عدت إلى الشخير ثانية، والطبيب نصحني بتغييرها بآلة جديدة وخفيفة لا تسبب الألم. Et qui fait beaucoup moins mal pour la mâchoire aussi. Et aujourd'hui, je viens parce que on a besoin de petits ajustements. Ma femme me dit que je ronfle encore. بدأت باستعمال الآلة الجديدة منذ حوالي 3 أسابيع، وأنا الآن أشعر بتحسن كبير بعدما عودتني أعراض المرض. أما اليوم فقد استعدت نومي الطبيعي. Absence de rêve aussi. C'était pas régulier, mais là je suis revenu à un sommeil réparateur.
ينصح الأطباء في الكثير من الأحيان باستخدام جهاز يقوم بضخ الهواء عبر الأنف أثناء النوم بواسطة قناع يوضع على الوجه لمساعدة على التنفس والسماح بإبقاء مجرى الهواء مفتوحا منعا لحدوث الاختناق. وهذا النوع من العلاج يصفه الطبيب عند تعذر القيام بالوسائل العلاجية الأخرى كالجراحة والمعالجة الدوائية. سي سعيد زيزي اللي شافني وقلبني وكل شيء ودار لي هذاك لاباري باش نولي ما نتحبش في التنفس في الليل، ولكن ما داروليش مره واحده. 6 شهور هو كيزيد فيه بشويه بشويه، خاطر فيه صعوب، خصني نولفو، خصني نعرف نحطو في الليل وكل شيء. من هذيك 6 شهور الاولى اللي دازت حياه ديالي تبدلات، ما بقى فيها النعاس، صغرت، ما كنشخرش، بعد المرات 2 ولا 3 شخرات في الليل بحال الناس طابعين كل شيء. وعملت ثاني سجلت ثاني وداك الشيء تحسن بزاف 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 بزاف. في ذاك الليله بالضبط لقيت واحد النتيجه اللي ما كنتش كنتصورها. في الحقيقه في النهار الاول الانسان تيكون شويه الحاجه ملي كتدخل للجسم تيكون شويه هذا، ولكن بعد واحد اليومين او 3 ايام الانسان خصو يكون عنده عزيمه وشي حاجه طبيعيه. دائما قاعده اللسان اللي كتكون متلصقه بالحلق والحنجره ما كتخليش الهواء يدوز. ديما قاعده اللسان بحال الانسان تنقولوا تيبلع اللسان ديالو، الانسان ملي تيبلع اللسان ديالو راه كتخنق. اذا شنو خصنا نديرو؟ خصنا نجبدوا اللسان. باش كنجبدوا القضيه سهله، تنديروا هذا القلب البلاستيكي فوق الفك السفلي وتنزيدوا بالفك السفلي للامام باش كنحروا قاعده اللسان من الحنجره. الشخير هو الصوت الصادر من خلال الأنف والفم أثناء النوم نتيجة انسداد جزئي في مجرى الهواء، مما يتسبب في اضطراب للنوم أو انقطاع التنفس، ولذلك عواقب وخيمة على الإنسان. يمكن له يؤدي لأمراض كثيرة. صغار حجمه هو ابتكار أجنبي، إلا أن لمسات جعلته أكثر ملائمة مع الفم. ديك لوغتاز هي الأولى اللي كانت دارت، وهذاك الإنسان ما كانش كيستحملها نهائيا. اليوم لوغتاز كتستعمل بسهولة لان كتحط فوق السنان بعد ما تاخذوا البصمات وتتحط سهله، لان الماده باش مصوبه هي ماده خفيفه. هادو دابا هنايا مصوبين بالميطال بالحديد وتيقشحوا شويه لان تيتكوا. هنايا مصوبين بواحد الماده اخرى اللي ما كتكش وغوند مدوره باش الحنك ما كيتقاش. ثالثا هاد لابيال المشكل اللي كان عندنا فيها كانت تتهرس، اليوم بهاد لابيال الجديده ما كتهرسش. هي صغيرة الحجم وأثرها إيجابي على الصحة، عسى ألا يكون ثمنها ثقيلا على جيب من يعاني الشخير. L'hommage du festival Rabat en terre, certes pas très esthétique, mais apparemment efficace. Samia Harissi, Nadia Lioubi. Les ronflements de Fadela ont fini par occasionner quelques gênes dans sa vie et surtout celle de son conjoint. Une intervention chirurgicale n'y a malheureusement rien changé. Récemment, c'est chez son orthodontiste que cette dame découvre un traitement plutôt innovant. Le résultat a été extraordinaire. Dès la toute première nuit où j'ai placé cet appareil, j'ai ressenti tout de suite ses effets positifs. En fait, c'est un peu gênant la première fois, c'est un peu normal. Il faut attendre quelques jours, mais on s'y habitue très vite. Quand la base de la langue exerce des pressions sur le fond de la gorge, l'air ne passe plus. C'est comme si on avalait sa langue et quand on avale la langue, eh bien, on s'étouffe. La solution, selon cet orthodontiste, c'est l'orthèse d'avancement mandibulaire. En clair, un appareil placé au niveau des dents. Objectif, faire en sorte que la langue n'exerce pas de pression sur la gorge pour éviter l'apnée du ronfleur et son cortège de complications. Traitement et qui peut provoquer des accidents vasculaires et cérébraux. C'est en 1981 que la première orthèse d'avancement mandibulaire est découverte en Allemagne. Peu pratique à cause de son appareillage lourd et contraignant, elle est difficilement supportable. La trouvaille du docteur Zizi, c'est justement le choix du matériau souple et adaptable. Son coût varie de 3 000 à 3 500 dirhams, un investissement raisonnable qui pourrait changer la vie des gros ronfleurs.